طلع لي في راسي، شوف، نكذبش عليك، هادشي ديال السوشيال ميديا وهاد الزمر كامل طلع لي الزمر كامل في راسي، نكذبش عليك، حيت ما ربحت منه حتى وزه، غير خسرت فيه. إيه، باش تعرف انا راه غير خاسر في هادشي، انا هادشي هذا خاسر فيه، اقسم بالله لا خاسر، واقسم بالله العلي العظيم ما ربحت شي وزه من هاد الشهره. كذب عليكم، والله ما رابح شي لعبه وما ناوي نربح منه. عندي خدمتي، عندي دراعي، راه ال live ما كنربح منه حتى وزه. صحاب القمه بنادم، وراني خاسر داكشي اللي خسرته، وراه هادشي كامل اللي ربحونا من السوشيال ميديا ما نردوش. غير باش بنادم يفهم، حنا راه كنطلعوا غير كنهضروا في ال live، راه ال live غير كنطلعوا نهضروا فيه. ما التصويره post يضرب لي 10 المليون، راه 10 المليون ما غنديرهاش في جيبي. نديرو تما لحت post انا فيه، ولا مثلا شي واحد لاح post ديالي فيه، شنو غنربح انا من داك ال post؟ بيني وبينك شنو غنربح من داك؟ احمد. عطيني الربح اللي عندك انت من ال post اخويا، لحتي post والله فيه أنا. تنصيفط لك اي دعم وصلني، قسما بالله. ما عنديش أخويا. ما ندير به، ما بغيتش اصاحبي، ما بقيتش صافي هذيك الشدة ما بقيتش باغي دابا كاع فترة. احمد دابا راه صحاب له كنتخلصوا على ال post انستغرام. وا دير صحابنا، وانت اللي صحابك وقيلا كتخلص على عماد اصاحبي، واش انت كتخلص عليه؟ ولا اصاحبي راه كيطلعوا. ما مستافد حتى حاجة اخويا. marocain ريحه، marocain marocain marocain. فهمني. صاحبي توكل الله احمد، صافي والله ما نزيد نحط اخويا، انا بعدا ما حطيتش انا، انت راه عارف. المهم اخويا شوف، انا ما بقيت باغي لا شهره لا والو، ما نكذبش عليكم، بقيت باغي لا شهره لا دابا والو. غنخلينا نتكلم منطقيا، شوف ما غنجي عليهم ما على هاد الشهرة هادي، هاد الشهرة اللي انا فيها علاش؟ دابا، هاد الشهرة اللي انا فيها صافي، تبارك الله، بارك عليا اخويا. هي هادشي الدراري باش ما عندكمش ادب الحوار ولا محيدين؟ ما كملناش حتى شهر من خرجنا حنا وصلنا للطبيب. تفرج تفرج يا انا ما عماد. عمري تفرج نسى. انا ما عمري دخلت للطبيب انا كاع، انا عمري دخلت للطبيب كاع، وصلت له دابا وصلت له.